وقدرتوا مباراة كبيره، كيفاش تصريحات لاعبي تونس قبل المباراة ولا لا؟ هضر معايا انا على المباراه. مباراة كما كيعرف الجميع مباراة صعيبه، مباراة ضد منتخب كبير. كنوجدوا ال Coupe d'Afrique. الحمد لله، اهم حاجة هي اننا نفوزوا في هذا الماتش هذا باش ناخذوا الثقه. كما كيعرف الجميع، كنشكروا الجماهير اللي جات، الفاسيه ولا المغربية عامه، اللي خلات المباراة تدوز في واحد الفرجه، والحمد لله اننا هدينا لهم هذا الفوز هذا. قدرتوا مباراة كبيرة، سمع شي تصريحات ديال لاعبي تونس قبل المباراة ولا لا؟ حنايا سمعنا داكشي، ولكن حنا اي مقابله كناخذوها بجدية باش نربحوا، donc ما كيهمش شنو تقال قبل الماتش. المهم كنوجدوا كاع الماتشات حنا بحال بحال باش نحققوا نتيجة مزيانه اللي تفرح الجماهير المغربية. باش وعدوا الجماهير؟ ان شاء الله نكملوا الخدمه. كاين المباراة الجاية كاينه من هنايا 3 ايام، نصحوا داكشي اللي خصو يتصحح ونوجدوا لها كيف ما جميع المقابلات باش نفوزوا ان شاء الله. الجمهور ديال فاس، كي جاك اليوم؟ جا مزيان، كانوا كيشجعونا من اول دقيقة وشجعنا حتى لاخر دقيقه، donc داروا خدمة مزيانه. كنشوفوا السيباري niveau عالي، PSV Eindhoven، المنتخب مازال ما شافش السيباري بديك ال niveau. شنو ال problème؟ C'est pas un problème, hein. C'est juste qu'il y a des autres stratégies ici avec des autres joueurs وكنتعرفوا بعضياتنا دابا شوية في ال terrain، ومن بعد ان شاء الله يكون الخير. باش نقدروا نقولوا بلي حنا واجدين بهاد l'équipe actuellement دابا باش نلعبوا la Coupe d'Afrique، او مازال بزاف الخدمه؟ لا، مازال كاينه خدمه، it's normal. I think we have still a lot of work to do. We are on the right track, but normal, you have to improve every time. We've still I think how long, 6 months, around 6 months, 5 months. So yeah, we have to work hard. We have to keep working. إن شاء الله, we will be ready. اول مباراه، شنو كتقول الجمهور؟ حساس كبير هذا باللي شرفني بزاف نلعب بال tenue ديال المغرب، وان شاء الله غادي يكون اكثر ان شاء الله. واحد الجماهير المغربية. ها؟ واحد الجماهير المغربية. واحد الجمهور المغربي. غادي نعطيو كل شيء باش نجيبوا l'objectif ديالنا. الشعور ديالك؟ الحمد لله، هادشي جا من الفرقة كاملة وغادي نتراباو باش نجيبو كثر.